السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم الأستاذ كريم إيكونوميز في هذا الفيديو الجديد. الفيديو خاص بالميكرو إيكونومي ديال السيمستر 2 في الكوريكسيون ديال واحد الإكزاما اللي هو الإكزاما رقم 3 سو فورم دو كي سي إم ديال الأستاذ منير يونس الخاص بالاف اس جي اس ابن زور أكادير. ديجا درت لكم الكوريكسيون ديال دو زيكزامان ديال هذا الأستاذ منير. إن شاء الله اليوم غنخدم لكم إكزاما جديد بإذن الله تعالى. دونك هنايا on a une réponse est juste. Une réponse est juste بالنسبة للإكزيرسيس. دونك غنبداو بالإكزيرسيس رقم واحد. اعتذر أن التصويرة شوية ما بيناش، أنا راه غير هاد الإكزامان صيفطوه ليا لي زيتيديون وأنا غنحاول ندير ليه الكوريكسيون ديالو، راه كاين شي حوايج ما باينين. دونك على بركة الله نبداو. هنا عطانا واحد لا فونكسيون اللي هي الكونتيتي كتساوي 60 ك جذر ديال ألفا على 4 ال جذر ألفا. المهم نكتب لكم لا فونكسيون هنايا. لا كونتيتي كتساوي 60 ك الجذر ديال الفا على 4 في ال الجذر ديال واش الجذر ديال الفا. وبالنسبه للفونكسيون ديال ليكو عطانا 360 كتساوي 6 ال زائد ك. Donc première question, calculer les combinaisons optimales. نستعملوا لا ميثود دي تي ام اس باش نكالكولي. دونك اول حاجه كندير هي هاد لا فونكسيون هادي، خصني نحاول نتخلص من هاد الجذر هذا. دونك لا كونتيتي هي 60 ك الجذر، ديما الجذر خصني ندير الاس ديال المقلوب، يعني غادي تكون اش هي الفا على 4 اس 1 على 2. وبالنسبة لهذه هي ألفا أس 1 على 2. دونك هذه هي لا فونكسيون. دونك نخدمو لا ميثود دو تي ام اس. نحسبو لو تي ام اس تكنيك ال كا. لو تي ام اس تكنيك ال كا راه باين ديما الفونكسيون دو كوب دوغلاس ديما هو ألفا، هاد الأس اللي كيكون فوق ال هو هذا ألفا أس 1 على 2 كنضربو في ك مقسوم على هاد الأس اللي فوق ك اللي هو ألفا على 4 ال أس 1 على 2 كنضربو في ال كيساوي ليا بي دو ال بي دو ك، يعني 6 على 1 هي 6. وهنايا 360 كتساوي 6 ال زائد ك. دونك هادشي كيكافئ ليا. دونك هنايا خصنا نجبدو ك بدلالة ال. دونك غنديرو الجزاء الوسطي بجزاء الطرفين. يخرج ليا نخدمو غير على هادي من بعد نعوضو هنايا. يخرج ليا ان الفا أس 1 على 2 في ك كتساوي ليا 6 الفا على 4 الكل أس 1 على 2 كل أس 1 على 2 في ال. دونك نبقاو نيت هادي نبسطو هادي. دونك هي الفا أس 1 على 2 في ك كتساوي ليا. دونك هادي اللي جينا نفرقو هاد الأس على هادي كيخرج ليا الفا أس 1 على 2 على 4 أس 1 على 2. 4 أس 1 على 2 هي 2. دونك غيبقى ليا هكا 6 مضروبة في الفا أس 1 على 2 على 2، لأن 4 أس 1 على 2 هي 2 في ال. دوك هنايا غنختزلو بثلاثة. تبقى ليا ألفا أس 1 على 2 ك كتساوي ليا 3 جوج 6 مع جوج ألفا أس 1 على 2 في ال. دونك ألفا أس 1 على 2 غتمشي مع هاد ألفا أس 1 على 2، يعني كاين في الطرفين. مشيت هنا تقلب عليها. دونك بقات ليا ك كتساوي 3 ال. ك كتساوي 3 ال. دونك ها هو ا كتساوي 3 ال. دونك دابا غنجيو نعوضو في الكونتران بيدجيتير. دونك عندنا 360 كيساوي 6 ال زائد ك. بلاصة هاد ك غندير 3 ال. بلاصة ك غندير 3 ال. دونك هادشي امبليك équivalent de quoi? Équivalent que 360
كتساوي 6 ال زائد 3 ال هي 9 ال. دونك يعني ان ال ايطوال كومبينيزون اوبتيمال كتساوي 30 على 360 على 9. دونك ال ايطوال غادي تساوي ليا 40. الاطوال 40 هي الاطوال 40. وباش نجبد كا اطوال نجيو نعوضو ب 40. دونك كا اطوال كتساوي 3 في 40 يعني كتساوي 120. هاي كتساوي 120. دونك ال اطوال 40 وكا اطوال 120. نقلبوا على الجواب الصحيح هو هذا، هو بي، هو كا 120 و ال 40. دونك هذا هو الجواب الصحيح. دابا كالكيلي الاستيسيتي دو لا برودكسيون دو كا. الاستيسيتي دو كا كيما قلت لكم ديك الساعه، الاستيسيتي دو كا، الاستيسيتي دو كا هي ديما هاد الاس عفوا اللي كيكون فوق كا، هاد الاس. دونك الاستيسيتي دو كا هو الاس اللي كيكون فوق كا. دونك الاستيسيتي دو كا هو الاس اللي كيكون فوق كا. الاس اللي فوق كا هو جذر مربع الفا على 4. يجي مربع الفا على 4 هي شحال؟ هي الفا على اس 1 على 2 على 4 اس 1 على 2 على 2. هي هذه. دونك هي هذه. دونك هذه شنو كتساوي؟ هذه راه 1 على 2 يعني 0.5. و الفا اس 1 على 2 هي جذر مربع الفا، راه بحال الفا 1 اس 1 على 2 بحال. دونك هذا هو هادشي اللي خرجنا، لان واحد راه 1 على 2 1 على 2 0.5. دونك 0.5 جذر مربع الفا. دونك فين الجواب الصحيح 0.5 جذر مربع الفا. ها هو دي، هو دي. دونك سينيفيكاسيون ديال هذه الانتربريتاسيون، ديما الانتربريتاسيون دابا سي الا زدنا الا تزاد كا ب 1%، راه لا كونتيتي، هاد لا كونتيتي شحال كتزاد بهاد الشيء في المية، يعني 0.5 على جذر الفا. راه هي نيت هادي، هي يا دابا غير الاستاذ بدل. دابا الاستاذ جا في لانتربريتاسيون دار هادي، ها هي دار هادي. راه نيت هادي راه جذر، هادي راه نقدر ندير لها بحال هكا جذر الفا على 2. راه بحال الفا اس 1 على 2، الفا اس 1 على 2 على 2 بحال 0.5 جذر الفا بحال جذر الفا على 2. كلشي بحال. دونك هو الاستاذ دار هادي، يعني الجواب هو ا. دابا كالكيل لاستيسيتي دو برودكسيون ال. الاستيسيتي دو ال هو الجذر اللي دوك الاس اللي فوق ال، الاس اللي فوق ال هو جذر الفا. جذر الفا ولا الفا اس 1 على 2. المهم ردوا البال شنو دار لكم الاستاذ. هي كاتب جذر الفا. دونك الجواب الصحيح هو ا. لانتربريتاسيون ميم شوز، الا زدنا ال ب 1% لا كونتيتي كتزاد بهاد القيمه هادي جذر مربع الفا ولا الفا اس 1 على 2%. هي بي، هي lorsque elle augmente de 1%, la production augmente جذر مربع alpha au carré. فهم؟ دابا كيستيون هذا déterminer la valeur de alpha selon laquelle la nature de rendement d'échelle change. هنا قال لك جبد القيمه لا فالور دو الفا شحال ممكن تساوي الفا باش يكون الروندمون ديشيل شونج. كيفاش الروندمون ديشيل شونج؟ يعني ما يكونش لا ما يكونش كونستون، سواء يكون كرواسون سواء يكون ديكرواسون. شمن القيمه ديال الفا؟ المهم بالنسبه لهنا اش غديروا؟ ديما باش نحسبوا لو روندمون ديشيل كنشدوا الفا زائد بيتا، يعني هاد الاس اللي فوق ال زائد الاس اللي فوق ك، يعني غنشدوا جذر مربع الفا الاس اللي فوق ال غنزيدوا هاد جذر مربع الفا على 4 هذا زائد هذا، وبقى نعوض بهاد القيم اللي عطاني. هادشي راه ما بانش ليا مزيان هاد القيم بالضبط شنو عطانا، ما حيت الصوره شويه عيانه. المهم انا نعطيكم شوفوا تشدوا هاد القيم اللي عطاكم هنا غتبقى تعوضوا. الحل الاولى ا، الا لقيتوها كتساوي 1 راني با شونج، خصكم تلقاوها اما صغر من 1 ولا اقل من 1 المجموع ديال هادو. دونك هو الجواب الصحيح. دونك انا ما بانش ليا مزيان الجواب، ما بانش ليا هادي، دونك ما نقدرش نجاوب عليه، ما بالوش لي هاد لي فالور. مفهوم؟ نتوما غير بقى تعوضوا بالفا بهاد القيم اللي عطاكم، اللي جاتكم صحيحه هي اللي تكتبوها. دابا كيس اكزرسيس نيميرو 2 ان ريبونس جوست. اكزرسيس نيميرو 2 قال لك كالكيلي لو كو توتال بور برودكسيون دو 25. دونك هنايا عطانا واحد الفونكسيون
دو كو توتال. فونكسيون دو كو توتال كتساوي 300 زائد جذر من رتبة ألفا دو كا مضروبة في كا أس 3 ألفا على جوج، مضروبة في كا أس 3 ألفا على جوج. مفهوم؟ دابا قالك إلا كانت لا كونتيتي كتساوي 25، شحال غيساوي الكو توتال؟ دونك حنا الكو توتال شنو غيساوي؟ هي 300، نحاولو نبسطو هادشي، زائد هادي شحال هي؟ لا كونتيتي أس 1 على ألفا، ديما كنخدموها، مضروبة في لا كونتيتي أس 3 ألفا على جوج. دونك الكو توتال 300. دونك هنايا عندهم نفس الأساس ومختلفين في الأس، يعني نجمعوهم. دونك لا كونتيتي 1 على ألفا نجمعو الأسين زائد 3 ألفا على جوج. دونك نعوضو. دونك لا كونتيتي كتساوي 300 زائد 25 أس 1 على جوج، عفوا 1 على ألفا، هادي راه ألفا ماشي جوج، 1 على ألفا زائد 3 ألفا على جوج. دونك هذا هو الجواب اللي خرج لينا. شوف واش كاين هاد الجواب في لي ريبونس. لا ما كاينش. دونك ما كاينش، يعني اوكان ريبونس. جواب صحيح اوكان ريبونس. كيسيون 2 لا ميم شوز، ولكن نخدمو لو موين. دونك شنو غندير؟ غادي نحسب لو كو موين هو الكو توتال على لا كونتيتي. ها هو الكو توتال هو هذا، يعني شحال يساوي ليا؟ شدو غير هادي، نخدمو غير على هادي. دونك هو 300 على لا كونتيتي زائد 1 على ألفا زائد 3 ألفا على جوج مقسوم على لا كونتيتي. دونك لو كو موين حسبو. دونك غتبقى لنا 300 على لا كونتيتي هي زائد، المهم هنايا عندهم نفس الاساس ومختلف في الاس ديما. دونك لا كونتيتي غنديرو ناقص، يعني 1 على ألفا ناقص 3 على ألفا جوج، عفوا زائد هادي ناقص 1. دونك هادي هي الأس. دابا نجيو نعوضو ب 25. نبداو بالأولى، 300 مقسومة على 25 زائد 25 أس هادشي، 1 على ألفا زائد 3 ألفا على جوج ناقص 1. دونك اللي ممكن نحسب هي هذه اللي ممكن تحسب. دونك نحسبو 300 مقسومة على 25، 300 مقسومة على 25. دونك 300 مقسومة على 25 عطاتني 12 زائد 25 أس هادشي، أس 1 على ألفا زائد 3 ألفا على جوج ناقص 1. دونك نشوف واش كاينه في الأجوبة. دونك ما كايناش، يعني اوكان ريبونس. ثاني كالكولي لو كو مارجينال. حسبوا لو كو مارجينال. لو كو مارجينال هو الاشتقاق ديال الكو توتال، يعني غنشد هذا هو الكو توتال، هو هذا اللي محسوب ساهل، 300 زائد كا أس 1 على ألفا زائد 3 على ألفا، نحسبو نشتقو. دونك يعني أن الكو مارجينال هو الاشتقاق ديال الكو توتال، يعني غنشتقو هاد 300 زائد لا كونتيتي أس 1 على ألفا زائد 3 ألفا على جوج. دونك إلا جينا اشتقيناها، اشتقاق ديال 300 زيرو، دونك هادي كنديرو 1 على ألفا زائد 3 ألفا على جوج اللي كنديرو ان مضروبة في الكونتيتي أس 1 على ألفا زائد
1 على ألفا 3 زائد ناقص 1. ديما كنديرو ناقص 1. دونك هذا هو الكو مارجينال. شوفوا واش كاينه في الاختيارات كو مارجينال، واش كاين ولا ما كاينش. دونك ما كاينش، يعني aucun réponse تاني. Donc هنايا pour quelle valeur de quantité on a le coût moyen égal à la coût marginal. يعني كيكونوا مساويين. شنو هو الفالور المساوي؟ دونك نحلو نديرو بحال هكا، نشدو الكو موين كيساوي الكو مارجينال، نجبدو لا كونتيتي. لو كو موين ها هو ديجا حسبناه، كو موين لقينا هذا، لقينا فيه 300 كي زائد لا كونتيتي هي أس 1 على ألفا زائد 3 ألفا على 2 ناقص 1. هادشي اللي خرجنا فيه ياك. والكو مارجينال، الكو مارجينال ها هو ديجا حسبناه هنايا، هو آخر حاجة حسبناها هي هادي، هو 1 على ألفا زائد 3 ألفا على 2 مضروبة في الكونتيتي أس 1 على ألفا زائد 3 ألفا على 2 ناقص 1. شنو كتلاحظوا؟ هذا راه نفسه هذا، يعني غنختزل بهذا مع هذا، راه نفسه ها هو واحد كونتيتي 1 على ألفا زائد 3 على ألفا 2 ناقص 1 حتى هي نفسها. دوك غتمشي شنو غيبقى ليا؟ غيبقى ليا 300 على كي كتساوي 1 على ألفا زائد 3 ألفا على 2. دونك هادشي كيكافئ، عندنا 300 على كي لا كونتيتي. دوك نحاولوا نجمعوا هادو، الا جمعناهم نوحدوا المقام يخرج ليا 2 على 2 زائد 3 ألفا أو كاري على 2 ألفا، يعني أن لا كونتيتي غتساوي ليا، لا كونتيتي غتساوي 300 في 2 ألفا يعني 600 ألفا على 2 زائد 3 ألفا أو كاري. المهم هذه هي النتيجة اللي خرجت ليا. دونك انا ما بانوش ليا مزيان هادو، ولكن كيبان لي هنايا كاتب لكم هنا أس 3 أس 3 أس 3، يعني ألفا فين مشات. دونك يعني اوكان ريبونس، ما بانش مزيان لي ريبونس، ولكن جو كخوا راه اوكان ريبونس حيت ما لقيناش هذيك لا فالور هذيك. دونك دابا نمشيو كيسيون اخر. سي كونتيتي اي، هاد لا كونتيتي اللي لي كو موين كيساوي الكو مارجينال كوريسبون ا كوا؟ لا كونتيتي كي ايغاليز لو كو موين et le coût marginal، et la quantité فاش كيتساواو، la quantité qui représente le point d'équilibre, la quantité où le coût par unité est minimum, la quantité où le coût total est minimum. Donc ديما في le point اللي كيساوي le coût moyen كيساوي le coût marginal، معروف ان هذا le point correspond au seuil de rentabilité. شنو هي السو دو رونطابيليتي؟ هي المينيموم ديال الكو موين، يعني هي هذه، لان الكو باغ اونيتي هو الكو موين، لو كو باغ اونيتي هو الكو موين. دونك الجواب صح هو سي، لان هاد لا كونتيتي او لو كو باغ اونيتي اي مينيموم، لان في لو كا ملي كيكون لو كو موين كيساوي الكو مارجينال، راه الكو موين كيكون في المينيموم، او لو كو باغ اونيتي هو الكو موين، يعني في هاد لا كونتيتي كيكون لو كو موين تيكون او مينيموم ديالو. نشوفوا دابا كيستيون دو كور، هنا يقدر يكون بليزيور كور كيستيون. دونك هنايا الكيستيون رقم 12، كيس كان ايزوكون؟ شنو كنعنيو بالايزوكون؟ الايزوكون هو لونسومبل دي كومبينيزون دي فاكتور برودكسيون، يعني الانبوت اللي كيعطيو البروديكتور نفس النيفو دو برودكسيون. دونك واش انبوت كو لو بروديكتور بو اكسبلواتي، انبوت كو لو بروديكتور بو برودوير، input que le producteur peut se procurer, input que le producteur peut y coller. Donc هنا في هذه الكيستيون هذا لي زوكون، يعني هذوك لي كومبينيزون ممكن ان البروديكتور يستعملهم يعطوه نفس النيفو ديال لا برودكسيون. دونك هنايا الا قلنا input que le producteur peut exploiter، يعني راه هنا يعني راه صحيحه، يعني هما هذوك اللي كيعطوه
لان دابا الا جينا الايزوكون غنلقاو داير بحال هكا، يعني ان هادوك ممكن انه يستعملهم. دونك يعني صحيحه. peut produire يعني les inputs que le producteur peut produire. واش les inputs كي برودكسيون، les inputs راه ما كيتنتجوش، شكون اللي كيتنتج لي outputs هما اللي كيتنتجوا، ماشي les inputs. l'input que le producteur se procurer non l'input que le producteur peut écoler. دونك هنا جو كخوا نجاوب صحيح هو ا. هنايا بي ما فهمتش انا الاستاذ شنو بيعني بهاد بو برودوير، لان لي زانبوت راه ما كيتنتجوش، اللي تيتنتجو هما الاوتبوت. لو كان قلنا اوتبوت كو لو برودكتور بو برودوير داكوغ، لان هادي ممكن تكون صحيحه، ولكن انبوت كو لو برودكتور بو برودوير ما جاياش، حيت لي زانبوت ما كيتنتجوش، لي زانبوت كيتيكسبلواطاو كنستعملوهم. دونك الجواب صحيح هو ا. على حساب الاكسبليكاسيون ديالي. دونك ان كود دو برودكسيون فيكس، واحد الكود دو برودكسيون فيكس شنو كيعني؟ ان كود كون بو با شونجي دو فالور بوندون اون لونغ بيريود. اول حاجه لي كو فيكس راه كيكونوا غير في كونت بيريود، كورت بيريود، ما كيكونوش في لونغ بيريود، يعني راه خطا، حيت الا قلت لونغ بيريود كيكونوا غير لي كو فاريابل ماشي لي كون فيكس. ان كود دو لا فالور دو tributaire de volume de production non. un coût qu'on peut changer la valeur pendant la période étudiée خطأ. un coût qui ne varie pas avec la variation de production. donc دي هي صحيحة، هذا هو الجواب الصحيح هو دي. les autres profits et l'ensemble des combinaisons كي les autres profits مثلا جينا مثلنا البروفي خرجنا بحال هكا. دونك البروفي ها بي ها لا كونتيتي، يعني جميع النقط اللي كينتموا لهاد الادغوات هادو كيعطوا للبروديكتور نفس البروفي، يعني كيغيليز لو ميم بروفي صحيحه، كيغيليز ان بروفي ايدونتيك، اصلا ميم هي ايدونتيك، كيغيليز ان بروفي سيميلير تا سي صحيحه. دونك يعني ا بي سي صحاح. dans le cas où les facteurs de production sont substituables, les زوكون il est qu'un facteur de production substituable ماشي parfaitement substituable تيكون décroissante et convexe. donc يعني كيكون convexe وكيكون حتى décroissant بجوج. dans la période ultra courte, donc une fonction à plusieurs variables, une fonction à deux variables, une fonction à un seul variable. donc ديما في الكورت période كتكون à un seul variable on prend la forme هكا، كتكون ديما هكا constant، هي راه كا constant، هادي راه كاينه كا constant، يعني سي دي صحاح. les combinaisons de cas et L que le producteur ne peut exploiter اللي ما يمكنش انه يستعملهم. donc شنو كنعنوا بهم؟ هذا question des 7 n'apparaissent pas dans l'ensemble de production, non, sont en dessous de la production. D'abord, il est la fonction de la production. La fonction de la production. Donc, les combinaisons de cas et le producteur ne peut exploiter. ما يمكنش انه يستعملهم. ما يقدرش انه يستعملهم. واش sont en dessous de la production. واش فوق la production sont en dessous de la fonction de production, sont sur les frontières de l'ensemble de production ولا aucun. donc هنا هادو اول حاجه هاد اللي كيبو با اكسبلواتي اول حاجه راه ما كيبانوش في لونسومبل دو برودكسيون، ما كاينين في لونسومبل دو برودكسيون. لونسومبل دو برودكسيون هو هذا هو لونسومبل دو برودكسيون. دونك ما كيقدرش انه يستعملو، مثلا جايه هنايا ما يقدرش يستعملها. sont en dessous de l'ensemble de production. en dessous هي الفوق، هي en dessous يعني ب صحيحه. دونك قلنا ب صحيحه. donc sont en dessous de la fonction de production. اصلا هما نفسهم لا فونكسيون دو برودكسيون هي هذه. دونك حتى هي صحيحه. دونك يعني A B C هما اللي صح. شوفوا دابا كيستيون 18. Sur le plan où l'axe des ordonnées représente la quantité de L et l'axe des abscisses représente la quantité de K. نقلبوهم يعني K L. donc si la production totale augmente, les zocons سواء هذه لها الزوكون يبقى décroissant et convexe، سواء قلبتيهم لها يبقى بحال هكا نفس الطريقه. les zocons, donc si la production totale augmente, et la production totale
اون سي دونك سي لوان دو لوريجين دو زاك راه كيتزاد كل ما بعدنا راه كيتزاد ها الا زدنا في لا برودكسيون راه كيتفادى دونك اوسي on se rapproche de l'origine khata reste de la même distance par rapport se place en dessous de l'exécution précision ها كيكون فوق هو donc D صحيحه donc A et D donc il mesure la zone d'incitation est une phase non avantageuse pour le producteur علاش هي ماشي avantageuse la zone d'incitation la zone d'incitation هو اللي ما كيكونش فيها مثلا واحد سميتو donc c'est la phase du coup les plus bas car c'est la phase qui connaît une augmentation accrue de la production totale صحيحه كيكون l'augmentation بواحد الوتيره donc هي لا productivité totale donc هنايا هذه لا situation كتزيد بواحد السرعه كبيره car c'est la phase de ceux d'exploitation d'input car c'est la phase où la productivité marginale est supérieure de la productivité moyenne صحيحه la phase كتكون هكا donc دي صحيحه donc بي دي سي راه كاين في الكور lorsque la productivité marginale devient nulle كتكون لا productivité marginale devient nulle donc هذه شنو كنسموها هاد لا زون شنو كتسمى واش لا زون اكسبلواتاسيون ولا لا زون ايكونوميك ولا زون d'incitation ولا لا زون دو سوز اكسبلواتاسيون ولا اوكين ريبونس ايجيست المهم هنايا دابا هنا المشكل هاد البلاصه هادي كتسمى لا زون ايكونوميك ولا لا زون ديكسبلواتاسيون لا زون ايكونوميك دونك يعني الفرونتيير ليميت ديالها هو ملي كتكون هادي دونك يعني انا غادي ندخلها ابي ولكن دابا على حسب كل بروف شنو كيسميها كاين اللي كيسميها لا زون راسيونيل كاين اللي يسميها لا زون دو لا برودكسيون افيسيونت كل واحد شنو كيسميها نتمنى انكم استفدتوا من هاد ليكسبليكاسيون هذه كان معكم استاذ كريم ايكونوميست